تجارب علمية من مواد المطبخ. هل يمكن أن نقوم بتجارب علمية فقط من الأدوات الموجودة في المطبخ؟ تابعوا هذا الفيديو وجربوا بأنفسكم، أو اتركوا الأطفال في البيت يقومون ببعض هذه التجارب تحت إشرافكم، واعملوا على تنمية تفكيرهم العلمي. 1. الكرة المترنحة. تحتاجون في هذه التجربة لسائل ثقيل، ومن الأفضل العسل. كرة ثقيلة حاوية صغيرة على شكل كروي. ضعوا الكرة في الحاوية واملأوا الجزء السفلي بالعسل، ثم أغلقوها بإحكام حتى لا يتسرب السائل، وشاهدوا ماذا سيحدث. 2. لا تسربات في الكيس السحري. نعرف جميعا أن أي ثقوب نحدثها في أكياس الماء تسبب تسربات. ماذا لو كان العكس؟ كل ما تحتاجونه هو كيس للأغذية، قلم رصاص وماء. املأوا الكيس للنصف، أغلقوا الكيس جيدا، ثم ابدأوا في اختراقه بأقلام الرصاص. ستلاحظون أن الماء لا يخرج من الكيس. قد تتسرب بعض القطرات، لكن هذا ليس دليلا على فشل التجربة. 3. ديكور رائع في غرفة النوم. ترغب في شيء من الرومانسية داخل غرفة النوم وليس لك الإمكانيات؟ إليك الحل. تحتاج في هذه التجربة إلى قارورة، صابون سائل، زيت المائدة، شراب الذرة الغامق، كحول طبي، ماء، ملونات غذائية. نفرغ المواد الواحدة تلو الأخرى وبأحجام متناسبة، ونبدأ بشراب الذرة الغامق ثم الصابون السائل، ثم نميل القارورة ونصب شيئا من الماء الملون، وبعد استقراره نميل القارورة مرة أخرى ونضيف زيت المائدة، ثم نضيف الكحول الطبي بعد تلوينه، ودائما مع إمالة القارورة سنحصل على هذا الديكور الرائع. قليل من الإضاءة وتحصل على ديكور رائع جدا. 4. القارورة المختفية. هل يمكن أن نقوم بخدعة سينمائية بتجربة علمية بسيطة؟ نحتاج إلى إناء زجاجي، زيت الجليسرين، وقنينة صغيرة. نصب زيت الجليسرين في الإناء ونصب جزءا آخر في القنينة. نضع أي شيء خلف الإناء ونلاحظ أن القارورة اختفت. قوموا بالتجربة أمام الأطفال وحركوا فيهم فضول المعرفة. 5. الماء الخادع. نحتاج في هذه التجربة إلى ورق وقلم وإناء فارغ وشيء من الماء. نرسم أي شيء في الورقة ونضعها خلف الإناء، ثم نصب الماء. لاحظوا ما الذي سيحدث وأخبرونا في تعليقاتكم. 6. الشعلة الطائرة. نحتاج إلى شمعة وأي حامل لها وولاعة. لا يوجد أبسط من ذلك. نشعل الشمعة ثم نطفئها. مرة أخرى نشعل النار في الدخان المتصاعد من الشمعة. لاحظوا ماذا سيقع. 7. شمعة الجمباز. هل يمكن لشمعة أن تقوم بحركات تضاهي أبطال الجمباز؟ تجربة بسيطة تؤكد ذلك. تحتاج في هذه التجربة الممتعة إلى شمعة، كأسين، مسمار، وولاعة فقط. أظهر فتيلة الشمعة من الجهتين، ثم اغرس المسمار في وسطها بهذا الشكل. أشعل الفتيلين معا واستمتع بالمشهد. 8. كرة النار. مشهد رائع لا يظهر إلا في السينما. ماذا لو أنتجته بنفسك؟ تحتاج فقط إلى قارورة، كحول طبي، وولاعة. كل ما عليك فعله هو صب قليل من الكحول وتحريكه داخل القارورة. تأكد من أن القارورة مغلقة حتى لا يتسرب السائل، ثم ضع النار في القارورة ولاحظ ماذا سيحدث. انتبه للصوت الذي تحدثه التجربة. 9. أرضنا من السماء. مشهد الأرض من السماء جميل جدا، وهو ما ستقوم به لوحدك. تحتاج في هذه التجربة إلى سلك تنظيف الأواني، صينية من حديد، ولاعة. افتح السلك وأوقد النار في الجهات المعدنية، ثم شاهد المنظر. هناك من يسمي التجربة باحتراق الغابة. 10. الصابون المرعب. تحتاج في هذه التجربة إلى ماء، صحن، قليل من الفلفل، وصابون أواني. ضع الماء في الصحن ثم فرغ قليلا من الفلفل فيه. ضع في إصبعك قليلا من الصابون، ثم جرب أن تلمس به الماء الذي أصبح في الصحن. هل أعجبتك هذه التجارب؟ جرب على الأقل واحدة وشاركنا تجربتك في التعليقات. إذا أعجبك الفيديو فلا تبخل علينا بعمل لايك وشير وسبسكرايب.